رانا في مدينة وهران. في هذا الفيديو دوروا معنا كاع المدينه هذه نحوسوها كيف كيف. هذا فندق رويال معروف عندنا في وهران. رايحين لقصر الباي اللي كان منا الباي يحكم باي لك الغرب في وهران والغرب الجزائري كاع في وقت الدولة العثمانية. رانا داخلين لقاو هاد اللافتة تاع الرخام مكتوب عليها مدخل شاطونا في البرج الأحمر. هو عبارة عن مدخل الباب الرئيسي للبرج الأحمر، يعلو من الجهة اليمنى نقوش كتابية تؤرخ للفترة الإسبانية والفترة العثمانية، به ممر رئيسي يؤدي إلى قصر الباي وملحقاته. محمد زبانة جابوه في بعض الأيام هنا في السجن الانفرادي، لأن كانت عنده قضية خاصة به هو، لأن أول شاب في الجزائر يعدم بالمقصالة. المقصالة مرتين وهي ما تخدمش، مرتين تهبط وتكواسي تكروشي. تعرفوها قصة أحمد زبانة رحمة الله عليه؟ المقصالة تجي تحبس. وعلاه؟ ربي سبحانه مرتين في القانون تاعهم اللي صانعينه فرنسا المغربيين اعداء الارض والسماء. في هذيك مرتين المفروض تلغى المحكمة القضيه او تلغى قضيه المقصال او الفصل باش يقطعوا لها راسها، وقعدوا بانسيستين باش تعرف باللي قيمه الانسان قيمه غاليه جدا. نحن لا نعلم قيمتها لكن هم يخافوا من قيمتها. دوك رانا داخل قصر الباي. هنا هو اللي كان مقر الحكم تاع باي لك الغرب اللي كان هنايا في وهران ويشد كاع الغرب الجزائري في وقت الدولة العثمانية. شوف يعني البناية كيفاش، البيبان هادو هنا تبان بلي كانت وقيلا تكون بان بلي بالها كانت اسطبل ولا صديق على حسب البناية. القواس خادمينها، شوف الحجرة قدمناها تاع بكري هادي كانوا يبنوا هكا. شوف القواس. هنا كان مقر الحكم كما نقولوا دار السلطان في العاصمة. هنا هذه هي مقر الباي. يقولوا هذا القصر في وقت الاحتلال تحول إلى مكان لسجن ثوار الجزائريين وتعذيبهم، وكان حتى يقولوا الشاهد أحمد زبانة تعرض للإعدام هنا بالمقصالة.